حل. ايه اما حل شنو؟ حل مخك معايا. انت التونسي اللي عملت ثورة وبدلت النظام، انت اللي مشيت صوتت نهار 23 اكتوبر باش تنتخب نواب يمثلوك، يبنيو تونس اللي انت تحلم بيها، مش يسكروا على رواحهم في بيت ويقرروا لك مصيرك. انت يلي تحب على الديمقراطية والشفافية والحرية، فيق وحل عينيك، كون واعي وما تسيبش في حقك. مادام مازال وقيت خلينا نحلوا الباب على اللجان في التأسيسي ونراقبوه. نحب نشوف مستقبلي ونحب نشوف دستوري كيفاش يتكتب. الحكومة الرشيدة ماهاش باش تهبط من السماء، احنا اللي باش نبنيوها واحنا اللي باش نحافظوا عليها. لازم نبنيو الحكومة المفتوحة باش نبنيو بلادنا على قاعدة صحيحة.